لم تعد إيران ملك المقلدين مقلدة أخيراً. فبموجب العقوبات الأمريكية يتم نسخ العديد من الأسلحة والمعدات الإيرانية مباشرة من الولايات المتحدة. على سبيل المثال، المقاتلة لايتنينغ هي نسخة مقلدة للطائرة المقاتلة الأمريكية F-5، وصاروخ جوجو فكور 90 هو نسخة مقلدة فينيكس. لكن عند تصنيع دبابة القتال الرئيسية كالار، وصلت إيران إلى المستوى المرجعي. في الواقع، فإن معظم الأسلحة والمعدات الموجودة في الأكواخ الإيرانية مجهزة بشكل أساسي من قبل القوات الجوية. وفيما يتعلق بمعدات الجيش، لا تزال إيران تتمتع بمستوى معين من التكنولوجيا مثل الدبابات، وتأتي إيران في المرتبة الثالثة في الشرق الأوسط بعد إسرائيل ومصر. الدولة التي تصنع دبابات القتال الرئيسية مثل الدول الأخرى التي تنتج الدبابات المدرعة. تتبنى إيران أيضا استراتيجية ذات وجهين عند تصنيع دبابات قتال رئيسية جديدة، فإنها تعمل أيضا على تحسين الدبابات القديمة لتحسين قوة النيران ودفاع الدروع والقدرة على التنقل. كل ما في الأمر أن القوة الاقتصادية الإيرانية ضعيفة، وأن البحث والتطوير المستقل صعب للغاية. لذلك بشكل عام يتم ترقية الدبابات القديمة وتحسينها. في عام 1997 قدمت إيران خط إنتاج دبابات T-72S من روسيا، وتم تعديل هذا وسميت دبابة هيل. ومع ذلك، مهما كانت كيفية تعديلها، فإن أداء الدبابة التي تم تحسينها بواسطة الدبابة القديمة له سقف. وبعد تحسين الأداء إلى حد ما، لا توجد طريقة لمواصلة التحسن. لذلك طورت إيران سلسلة زوليفيكر بمساعدة روسيا. يمكن رؤية دبابة زوليفيكر -1 الأصلية في الواقع على أنها مزيج من T-72 وفاصلة M60، ولكن عندما تتطور إلى فاصلة زوليفيكر _3 فإن فكرة تصنيع إيران لدبابات القتال الرئيسية تتخلص تدريجيا من وضع الترقيع البسيط بعد البدء في محاولة إعادة تصميمه وابتكاره. وبعد تلقي نقل التكنولوجيا الروسية، وصلت التكنولوجيا الإيرانية إلى مستوى تطوير دبابات القتال الرئيسية. ظهور دبابة القتال الرئيسية كاراي ليس مفاجئا. وفقا لإيران، فإن دبابة كالار هي دبابة تم تصميمها وتصنيعها وزارة الصناعة الدفاعية الإيرانية من الصفر، ويتم إنتاجها محليا بنسبة نقطة. ولا شك في أنها تقنية إيران المطورة ذاتيا. دبابة أعيد تصميمها مع إدخال التكنولوجيا من أوكرانيا وروسيا وأوروبا الشرقية. شكلها مشابه جدا للدبابة الروسية، فاصلة T-90 لكن لا توجد علاقة مباشرة. فقط الأسلحة والمحركات قد تكون هي نفسها. يبلغ طول دبابة القتال الرئيسية كالار 10 أمتار، وعرضها 3.5 متر، ويبلغ وزنها القتالي الإجمالي من 44 إلى 48 طناً، والطاقم مكون من 3 أفراد. عند القيادة مع إغلاق النافذة، يتم استخدام المنظار أثناء النهار، ويتم استخدام الرؤية الليلية ذات الإضاءة المنخفضة ليلاً. وعلى الجانب الأيسر من منظار السائق توجد أيضاً كاميرا نهارية وليلية يمكنها نقل الفيديو إلى الشاشة أمام السائق، وهناك أيضاً شاشة عرض متعددة الوظائف تحتها، ومما يوفر للسائق معلومات مثل حالة قيادة الدبابة وظروف الطريق والخرائط الرقمية، مما يحسن بشكل كبير من سلامة الدبابة وقابليتها للتشغيل. فيما يتعلق بحماية الدروع، يمكن القول إن إيران قد بذلت الكثير من الجهد في ظل هجوم الصواريخ المحمولة المضادة للدبابات. لم يكن هناك دبابة مزودة بدروع تفاعلية، لذلك لا يوجد مكان للعيش على الإطلاق. لذلك إيران سيتبع اتجاه التطوير الحالي للدبابات. طوروا للدبابة كالار نظام حماية إضافي معلق، مما يحسن بشكل كبير من قدرة الحماية. مقارنة بدبابة فاصلة T-90 فإن حماية جسم الدبابة كالار تشبه تلك الموجودة في نقطة T-90. الهيكل مصنوع من ألواح فولاذية ملحومة. الدرع الموجود في مقدمة الهيكل مغطى بدقة بوحدات دروع تفاعلية على شكل قرن. يوجد أيضا صفان خارجيان على التنانير الجانبية للبدن من وحدات الدروع التفاعلية المتفجرة المشابهة T-90، ويمكنها الدفاع ضد هجوم رصاصات كسر الدروع 550 ملم، وهجوم قذيفة كسر الدروع المركزة للدروع الفولاذية. والدروع الأساسية لبرجها عبارة عن هيكل مركب متعدد الطبقات للفجوة ونفس T-90 مغطاة بوحدات دروع تفاعلية، والتي يمكنها مقاومة الصواريخ المضادة للدبابات بقوة كسر الدروع 1200 ملم. ومع ذلك، فإن دبابة T-90 تستخدم أيضا الجيل الثالث من الدروع التفاعلية العالمية الأحفورية المتفجرة على الجسم،
والتي لا يمكنها مقاومة الذخيرة المركزة التقليدية بشكل فعال فحسب، بل تقاوم أيضا الذخيرة المركزة للرأس الحربي الترادفي، فضلا عن القدرة للدفاع ضد الرصاص الخارق للدروع. علاوة على ذلك، لا يوجد نظام تداخل كهربائي مثبت على مركبة كالار المدرعة، فقط نظام إطلاق قنابل الدخان فاصلة 902 في جهاز إطلاق دخان الهباء الجوي المماثل. القوة النارية لدبابة كالار ليست سيئة في الواقع، ويذكر أيضا أن إيران تلقت دعما تقنيا من روسيا، لذلك من المحتمل أن تكون مدفعيتها مماثلة لفاصلة تي شرطة 90 ماس، وكلاهما من سلسلة 2A46 مدفع أملس 125 ملم. قد يكون الاختلاف الوحيد هو تم تحديث نوع المدفعية المثبتة على الخزان. تي شرطة 90 ماس 2A46 شرطة 5، في حين أن طراز كالار هو فاصلة 2A46 شرطة 1. ومع ذلك، بغض النظر عن الطراز، يتم تثبيت نظام إعادة التحميل التلقائي، ومعدل إطلاق النار من 2A46 شرطة 1 هو 8 طلقات في الدقيقة. وعند التحميل يدويا، يتم تقليله إلى من 1 إلى 2 طلقة في الدقيقة. ويمكن للبندقية إطلاق أبس، والمدى هو من 2 إلى 3 كيلومترات، كما أن 2A46 شرطة 1 مضمون لإطلاق المدفع الأملس الأصلي 2A46 باستخدام أنواع وتسميات مختلفة من الذخيرة، بما في ذلك الصواريخ التي تطلقها المدفعية والتي يتراوح مداها بين 4000 و 5000 متر. جهاز تحكم عن بعد بمدفع رشاش 12.7 ملم خلف قائد دبابة كالار. الفتحة تم تجهيز محطة السلاح بمشاهد كهروضوئية يمكن تدويرها بزاوية 360 درجة. يمكن لكل من القائد والمدفعي التحكم في محطة السلاح لإطلاق النار، كما يمكن للكاميرا النهارية والليلية الموجودة على الجانب الأيسر من المنظار. نقلوا الفيديو إلي شاشة العرض أمام القائد. يمنح القائد إمكانية الفحص بزاوية 360 درجة. في الوقت نفسه، تم أيضا تثبيت نظام جديد للكشف والتتبع والإنذار بالليزر. تم تطويره بواسطة معهد أبحاث صناعة الدفاع الإيراني على برج دبابة كالار لتعزيز البقاء في ساحة المعركة لمركبتها القتالية المدرعة، بالإضافة إلى قوة النيران ودفاع الدروع. فإن قدرة الدبابة على التنقل مهمة جدا أيضا. بعد إضافة الوحدة المدرعة الجديدة، يكون الوزن القتالي الإجمالي لدبابة كالار أكبر من وزن فاصلة تي شرطة 72، ومن الممكن الوصول إلى 48 طنا من فاصلة تي شرطة 90 ماس. لذلك يمكن استخدامه أيضا لنظام الطاقة. ومحرك الديزل في شرطة 92S2 المستخدم من قبل فاصلة تي شرطة 90 ماس، وكذلك جهاز الإرسال التلقائي المجهز بناقل حركة أوتوماتيكي وعجلة قيادة يمكنها تغيير التروس يدويا، وسرعتها القصوى على الطريق هي 70 كيلومترا ساعة. المدى الأقصى 550 كيلومترا. عرض الخندق 2.5 متر ويمكن أن يخوض 1.2 متر. الجدير بالذكر أنه في نظام مكافحة الحرائق لدبابة كالار، فإنه يدمج أيضا نظام إطلاق الدخان ونظام تحديد الصديق أو العدو ونظام القيادة والتحكم الآلي لكتيبة الدبابات. ويمكن أن يوفر منظار البصر وظيفة بحث واسعة النطاق ليلا ونهارا لقائد البندقية والقائد، وذلك لاستخدام الأسلحة بكفاءة للقتال. ويمكن للقائد نقل مجال الرؤية إلى المنطقة المستهدفة بأسرع سرعة. ويمكن لمنظار البصر أيضا قدرة علي التتبع والقفل تلقائيا، وعرضه على شاشة العرض المجهزة بقائد البندقية فاصلة يضمن قدرة القائد على المراقبة عن قرب. ربما أعطى الأداء الجيد لإيران الشجاعة، فقد ادعى وزير الدفاع الإيراني أن دبابة كالار قد تجاوزت دبابة تي شرطة 90 ماس في بعض الجوانب، ولكن وفقا للمقدمة أعلاه، فإن دفاع الدروع وقوة النيران والتنقل لدبابة كالار بالمقارنة مع الدبابة تي شرطة 72 هناك بالفعل تحسن معين. ولكن إذا أرادت تجاوز تي شرطة 90 ماس، فلا يزال أمام إيران طريق طويل لتقطع.